دائما ناكل البيض والعروق بالدهن. اليوم غير شكل. شو راح يسوي لنا اليوم؟ اليوم جماعة السكر، جماعة الدايت، نسوي لهم بدون دهن. حلو. هذه مال دايت، جماعة الدايت، جماعة السكر. تمام. هاي نطق لهم اياها فوق مو بالدهن. عاشت ايدك. الاسعار يمي 1500 و2000، 2500. حلو. هذا ال top. يعني مو 4 و8؟ ماكو 4، ماكو 8، عليش؟ العيسى. أي. عالم دائما تحكي على موضوع الجفوف والجفوف. والله اني بدي البس جفوف، اركض على الطماطه، اركض على الخيار، اركض على البيضايه هاي. زين من اني لابس جفوف شو الزم بيدي؟ ما غسيل ايدي. كون واقعيين، خلينا نكون واقعيين شوية. طبعا. ايش تلزم بيديك؟ ما تغسلها ما دام لابس جف، معتمد على الجف، لكن من تعتمد على ايدك شو يصير بيدك؟ انت كل ساعة مغسله. اتمنى هسه، اتمنى انه هسه يجوني 3، 4، 5، قد ما ياكلون خلي ياكلون ويطلعون يروحون صحة وعافيه اقول لهم. نفس الوقت علي عيسى يعتبر من المطاعم الشعبية القديمة اللي موجودة بقنبر علي. خليه على هنا الكلينس. حتى تنشفها من الدهن. نعم، نشفها من الدهن. شي مشاريع اللي هي صدق انه واحد يجي يصورها ويدعمها بنفس الوقت لان يستحقون. طبعا الطعم كلش رهيب، انصحكم تجربونه. هذا الطبق اللي قدامكم راح يكون سعره 1500، ومكان علي عيسى راح يكون بقنبر علي.